دعاء قنوت. اللهم إنا اللهم إنا اللهم إنا نستعينك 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 ونستغفرك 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 ونؤمن بك ونؤمن بك ونؤمن بك ونتوكل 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 عليك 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 ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونثني عليك الخير ونشكرك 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 ولا نكفرك ولا نكفرك ولا نكفرك ونخلع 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 ونترك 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 من يفجرك من يفجرك من يفجرك اللهم إياك اللهم إياك اللهم إياك نعبد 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 ولك نصلي ولك نصلي ولك نصلي ونسجد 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 وإليك نسعى وإليك نسعى وإليك نسعى ونحفد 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 ونرجو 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 رحمتك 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 ونخشى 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 عذابك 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 إن عذابك إن عذابك إن عذابك بالكفار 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 ملحق ملحق ملحق. دعاء قنوت. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو
رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك بالكفار ملحق.